لمشاهدة هذا المسلسل والمزيد من المسلسلات الجديدة والحصرية غير المعروضة بعد، ما عليك سوى الضغط على زر الانتساب ودفع الاشتراك الشهري للاستمتاع بأجمل الأعمال الحصرية على قناة جولدن لاين. أنا اللي كنت مستعد ضحي بمستقبلي وحياتي كلها كرمالك لأنك أخي. أنا سلمتك العقدة، أنت شو عملت؟ بلشت تخنقني. كيف بتحس لما بيجيك الضرب من الزلمة اللي كنت تحبه أكثر من أخوك؟ خنتك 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 خنتك. بس أنا قررت.